شنو كنقولوا من وراء ما كيكمل الاذان؟ بزاف ديال الناس ملي كيكمل الاذان ما كيعرفوش اشنو يقولوا، كيكمل الاذان وكيبقاو ساكتين. وهنا كاين واحد الكنز اللي عظيم، وكاين الدعوة المستجابة من وراء الاذان. فشنو كنقولوا من وراء الاذان؟ ما تنساش لايك الفيديو ونشر هذا المقطع باش كلشي يستافد. كيقول الرسول عليه الصلاة والسلام: قولوا مثل ما يقول المؤذن الا في حي على الصلاة حي على الفلاح. ملي كيقول حي على الصلاة كنقولوا لا حول ولا قوة الا بالله، كيقول حي على الفلاح كنقولوا لا حول ولا قوة الا بالله، وكنبقاو نقولوا معاه، كنعاودوا مع داكشي اللي قال حتى يكمل الاذان. وملي كيسالي الاذان كنقولوا هاد الدعاء هذا: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.